ثم ينتقد الله تعالى عقيدة النصارى وبعض اليهود الذين زعموا أن لله تعالى ولدا بيولوجيا أو اتخذ إنسانا كابن له. سورة البقرة الآية 116. وقالوا اتخذ الله ولدا تعال. وسورة التوبة 9 الآية 30. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يضلون. وكما تشير هذه الآية فإن معتقداتهم كلها لا تقوم إلا على التقليد الأعمى لكبار السن، ويجب على الإنسان أن يتجنب التصرف كالأنعام التي تتبع بعضها بعضا بشكل أعم، لأن هذا يؤدي إلى الضلال في الأمور الدنيوية والدينية. بل يجب على الإنسان أن يستخدم عقله السليم ويسعى إلى اكتساب المعرفة المفيدة ثم يعمل بها حتى لو كانت تتعارض مع سلوك ومواقف كبار السن. وقد أوضح الإسلام أن المسلمين يجب أن يبنوا معتقداتهم وأفعالهم على أدلة قوية في كل جانب من جوانب حياتهم، وخاصة في الأمور الدينية. وهذا هو أحد الاختلافات الرئيسية بين الإسلام وجميع الأديان وأساليب الحياة الأخرى. يدعو الإسلام الناس إلى استخدام عقلهم السليم وبناء قراراتهم على أدلة قوية بدلاً من التقليد الأعمى للآخرين. سورة يوسف الآية 108. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. والسورة 34 سبأ الآية 46. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا. ومن أسباب انتشار المعتقدات الباطلة حول النبي عيسى عليه السلام ولادته المعجزة والمعجزات التي أجراها وصعوده إلى السماء وهو حي. وقد أكد القرآن الكريم ميلاد النبي عيسى عليه السلام المعجز، ووصف ولادته بدون أب بوضوح بأنها علامة على قدرة الله تعالى اللامتناهية. سورة آل عمران الآية 47. قالت مريم رضي الله عنها: يا رب أن يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قالت: الملك ذلكم الله يخلق ما يشاء، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. لقد خلق الله تعالى النبي عيسى عليه السلام من دون أب، كما خلق النبي آدم عليه السلام من دون أب ولا أم، وهذا لا يعني أنهما الهيان. سورة آل عمران الآية 59. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. ومن العجيب أن النصارى يعتقدون أن النبي عيسى عليه السلام هو ابن الله تعالى، حيث إنه ولد من غير أب، ولكنهم لا يعتقدون أن النبي آدم عليه السلام هو ابن الله تعالى، مع أنه ولد من غير أب ولا أم. وحسب عقولهم فإن النبي آدم عليه السلام أحق بأن يسمى ابن الله تعالى من النبي عيسى عليه السلام، ومع ذلك فهم لا يدعون ذلك. ومن العجيب أنهم يطبقون المنطق والعقل في قضية النبي آدم عليه السلام، ولا يطبقون المنطق والعقل في قضية النبي عيسى عليه السلام. لقد أثبت القرآن الكريم معجزات النبي عيسى عليه السلام، ولكنه أوضح أن النبي عيسى عليه السلام كان يقوم بهذه المعجزات بمشيئة الله تعالى وإذنه وأمره، ولو كان النبي عيسى عليه السلام إلهيا لما احتاج إلى إرادة الله تعالى أو إذنه. سورة آل عمران الآية 49. وأنبئكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموت بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن صعود النبي عيسى عليه السلام إلى السماء وهو حي يدل على قدرة الله تعالى، حيث أخذ النبي عيسى عليه السلام في هذه الرحلة. ولو كان النبي عيسى عليه السلام إلهيا لكان بإمكانه أن يقوم بهذه الرحلة بقدرته الفطرية. سورة آل عمران الآية 55. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا. يخبر القرآن الكريم النصارى أن النبي عيسى عليه السلام لم يصلب على عكس اعتقادهم، وأن الذي ظهرت صورته على الصليب لم يكن النبي عيسى عليه السلام، بل كان من شبهه، وكان الله تعالى قد رفع النبي عيسى عليه السلام إلى السماء في ذلك الوقت. سورة النساء الآيات من 156 إلى 158. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، بل رفعه الله إليه،
إن الاعتقاد الخاطئ لدى النصارى بأن النبي عيسى عليه السلام صلب أي قتل هو اعتقاد غريب في حد ذاته، فالكائن الإلهي الحقيقي أبعد ما يكون عن الموت، فإذا كان من الممكن أن يموت كائن ما فلا يمكن أن يكون إلهياً، وبالتالي فإن اعتقادهم الخاطئ فيما يتعلق بموته صلباً ينفي في الواقع اعتقادهم الخاطئ بألوهيته بحد ذاته. إن الموجود الإلهي بطبيعته هو شيء قادر على الاستمرار بذاته، أي أنه لا يحتاج إلى غيره ليقوم على بقائه، فإذا كان الموجود قادراً على الاستمرار بغيره فإنه لا يمكن أن يكون إلهياً، فالنبي عيسى عليه السلام وأمه مريم رضي الله عنهما لم يكونا من الموجودات الإلهية، بل كانا يحتاجان إلى الغذاء من الله تعالى، أي أنهما لم يكونا قادرين على الاستمرار بذاتهما. سورة المائدة الآية 75. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أن يخدعون. ولا يستطيع أحد أن يزعم أن الملائكة لا يأكلون، وبالتالي يمكن اعتبارهم آلهة. والواقع أنهم يتلقون رزقهم من الله تعالى بطريقة مختلفة، وبالتالي فهم ليسوا قادرين على العيش بذاتهم. وكونهم قد خلقوا وسيموتون مثل بقية المخلوقات كاف لنفي الألوهية. إن الطفل البيولوجي يشترك دائما في بعض الصفات مع والده، أما في حالة النبي عيسى عليه السلام فلا يشترك في أي صفات مع الله تعالى، بل إن كل صفاته مشتركة مع غيره من البشر، فهو مخلوق ويعيش على الطعام والماء، وسيموت ويبعث كما يموت كل البشر، وخصائصه كافية لنفي الألوهية. لقد أدخل الرومان الذين اعتنقوا المسيحية مفهوم ألوهية النبي عيسى عليه السلام في عقيدتهم، وهي المفاهيم التي نقلوها من عقيدتهم السابقة الوثنية. لقد أخذوا نبيا كريما مباركا عليه السلام ووضعوه مع الأساطير والخرافات مثل زيوس وهرقل وأودين. إن القليل من العقل السليم مطلوب لفهم أن الكائن الذي يخلق ويعيش بواسطة شخص آخر ويمكن أن يموت لا يمكن أن يكون إلهيا أبدا، لأن هذه الأشياء تتناقض مع صفة الكائن الإلهي. وكما تشير الآيات الرئيسية التي نناقشها، فإن الله تعالى ليس بحاجة إلى أن يتخذ ولدا، فهو وحده مالك الخلق كله، وهو أمر لن ينتقل إلى غيره. فالمخلوق يرغب في الولد ليعينه ويسنده، خاصة في أوقات الضعف، وليرثه عند الموت. ولا ينطبق أي من هذه الأسباب أو غيرها من الأسباب المحتملة لاتخاذ الولد على الله تعالى. سورة البقرة الآيتان من 116 إلى 117. وقالوا اتخذ الله ولدا تعالى له ما في السماوات والأرض كل له قانتون فاطر السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إن من يتأمل السماوات والأرض وبنائها يدرك بوضوح وحدانية الله تعالى. فإذا كان البناء البسيط لا يمكن أن يتم على نحو صحيح من دون باني، فكيف يمكن أن يتم بناء الأنظمة الكاملة في السماوات والأرض، مثل دورة الماء، والكثافة الكاملة للمحيطات والبحار، والكثافة الكاملة للأرض، والمسافة المثالية بين الشمس والأرض، والارتفاع المثالي للأرض من دون خالق؟ علاوة على ذلك، إذا كان هناك آلهة متعددة، فإن هذا من شأنه أن يؤدي إلى فوضى عارمة في الخلق، حيث يريد كل إله شيئا مختلفا. سورة الأنبياء الآية 22. ولو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. ولذلك، وكما تشير الآيات الرئيسية التي نتحدث عنها، فإن القليل من التأمل في خلق السماوات والأرض كاف لنفي الألوهية عن كل شيء إلا الله تعالى. إن الله تعالى هو الذي خلق الخلق وحده، ومنهم النبي عيسى عليه السلام، وهو الذي يبقي الخلق ويقدر عليهم الموت ويبعثهم ليحاسبهم على أعمالهم، كل ذلك بأمر واحد وهو أن يكون فيكون. وفي الختام، فإن الآيات الرئيسية تبين كيف ولماذا تختص صفات الكمال بالله تعالى وحده. أولاً، إن كل ما في السماوات والأرض ملك لله تعالى وحده. ثانياً، إن كل شيء خاضع له طوعاً أو كرها، أي لا شيء يستطيع أن يتحدى سلطانه أو سيطرته. ثالثاً، إنه خالق السماوات والأرض وحافظها. رابعاً،
إن قدرته على الخلق عظيمة لدرجة أنه لا يحتاج إلى آلات أو مساعدين. إنه يأمر بالشيء فيكون. هذه الصفات الأربع لا توجد في أحد إلا الله تعالى. ولو كان له ذرية لشاركوه في واحدة من هذه الصفات على الأقل، ولكن لا يمكن لأي مخلوق أن يمتلك أيا منها. بل إن حتى أولئك الذين نسبوا إليه الذرية آمنوا بهذه الحقيقة، وبالتالي فإن اعتقادهم يتناقض مع ادعائهم بأن له ذرية. سورة البقرة، الآيات من 116 إلى 117. بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون، فاطر السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وبشكل عام تذكر هذه الآيات المسلمين بأن الله تعالى هو وحده الخالق والمدبر والمتحكم في كل الخليقة، ولا يمكن لأحد أن يفلت من أحكامه، ولذلك فهم يخضعون لها سواء أحبوا ذلك أم لا، وبالتالي يجب طاعته وحده. ومن الحماقة أن نعتقد أن المرء يمكنه تحقيق راحة البال والنجاح في العالمين بينما يعصي الله تعالى الخالق والمدبر لكل شيء، بما في ذلك دار راحة البال، القلب الروحي. وإذا أدرك المرء هذه الحقيقة فسوف يطيعه بإخلاص، وهذا يعني استخدام النعم التي منحت له بطرق ترضيه، كما هو موضح في القرآن الكريم وأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا يؤدي إلى راحة البال والنجاح في العالمين. سورة النحل، الآية 97. من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ومن لم يدرك هذه الحقيقة فقد عصى الله تعالى بسوء استعماله للنعم التي أنعم بها عليه، وهذا يؤدي إلى التوتر والمتاعب والصعوبات في الدنيا والآخرة، حتى ولو ملك الدنيا كلها، لأنه لا يستطيع أن يفلت من سيطرة الله تعالى وقدرته. سورة طه، الآيات من 124 إلى 126. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. أكثر من 500 كتاب إلكتروني وكتب صوتية ورسوم بيانية وملفات بودكاست ومدونات مجانية متاحة على موقعنا الإلكتروني www.shaibud.com.